السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متتبعي الكرام في فيديو جديد من وصفات إلياس. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم في أحسن الأحوال يا رب. بالنسبة اليوم إن شاء الله غادي نحضر معكم واحد الكوتي اللي سريع وفرمش تاع كيوجد واحد البسبوسة اللي لذيذة وخفيفة، مع واحد السر اللي كيخليها تجي رطبة و تتوجد في واحد الوقت اللي قليل بزاف بزاف، وبمقادير اللي بسيطه وتجي هشيشه ورطبه ولذيذه لذيذه لذيذه بزاف. كنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. بالنسبه للطريقه فكنبداو اولا في مقلاة، او لا ممكن تستعملوا اي مول بغيتو، غير المقلاة الثقيله كتجي فيها هاد البسبوسه، تجي فيها رائعه ولذيذه وكتجي زوينه. ممكن تستعملوا اي مول بغيتو. انا استعملت المقلاة العاديه ديال البطبوط او لا مسمن. تندهنوها هكا بواحد شويه الزيت، او لا ممكن تدهنوها بشويه الزبده اللي متوفر عندكم. بهذه الطريقه تندهنوا كلشي الجوانب باش هكا ما تلتصقش لينا هاد البسبوسه هادي. وكنرش بالسميده الرقيقه، السميده الرقيقه ديال الخاصه بالحلويات. كنرش الوجه ديالها كامل والجوانب، كنحاول انني نرش في الجوانب كامله هذيك الكميه السميده، تقريبا واحد 2 معالق سميده. كنسرحهم في هذيك المقلاة كامله. وكيف قلت لكم ممكن تستعملوا نفس الطريقه لاي مول بغيتو. ممكن تستعملوه مول دائري او لا مربع اللي متوفر عندكم. بنفس الطريقه تتوجدوه هو الاول وكتحطوه على جنب، حيت الطريقه ديالتها راه بسيطه وسهله ودغيا كتوجد فرمشتين. هنا بالنسبه للمقادير ديالها فعندي نصف كاس ديال السكر سنيده، نصف كاس فقط باش ما تجيش حلوه، ونصف كاس ديال الزيت النباتيه، وكاسين ديال الحليب، او لا ممكن تعوضوه باللبن. اللبن كيجي فيها لذيذ لذيذ. انا استعملت كاس الحليب وكاس اللبن جاوني لذاذ. قبصه ديال الملح، واحد الياغورت صغير ديال درهم، 2 اكياس ديال خميره الحلويات كل وحده الوزن ديالها 7 غرام، في المجموع 14 غرام. كيس ديال السكر بنكهه الفانيلا. ممكن تستعملوا قشر الحامض او لا قشر البرتقالي اللي توفر عندكم للتنسيم. 2 حبات ديال البيض. وعندي هنايا زلافه ديال السميده او لا 2 الكؤوس مملوءه جيدا. هادو هما المقادير. نسيت ما حطيتش 3 الملاعق مملوءه ديال دقيق الفرص، نسيت ما حطيتهمش مع المقادير، هادي تشوفوهم في الطريقه. بالنسبه للسميده، السميده الرقيقه الخاصه بالحلويات او لا بالحرشه، الخاصه بالحرشه السميده الرقيقه بزاف. بالنسبه للطريقه فبطريقه اللي سهله، في واحد الاناء او لا في واحد الاناء هكا كيف تشوفوا معايا. كنوضعوا البيض، كيس ديال الفانيلا، قبصه ديال الملح، نصف كاس ديال السكر سنيده، وكنخلطوا. ماشي ضروري انكم تخلطوا بالطراب الكهربائي، ممكن غير الطراب اليدوي، او لا ممكن تستعملوا مولينكس تخلطوا فيها كل شيء، ولكن ما توضعوش فيها السميده في وسطها وتطحنوها. هكا كادي تجيكم هذيك البسبوسه رطبه اكثر من القياس. الا استعملتوا مولينكس تخلطوا جميع المقادير في وسطها وصبوهم في اناء، هاد خلطوا معاهم السميده. صافي. هنايا ماشي ضروري انكم كي قلت لكم تستعملوا الطراب اليدوي الكهربائي، ممكن تستعملوا اليدوي. خدمت هذاك البيض مع سنيده والفاني مزيان، ضفت لهم نصف كاس ديال الزيت. في نسجموا المقادير مزيان. وضفت كذلك زوج كؤوس يا اما الحليب كيف قلت لكم، اولا اللبن، اولا كاس الحليب وكاس اللبن. هذاك اللبن كيجي بها هشيشه، صدقوني جربوها باللبن كتجي رائعه. ضفت كذلك هذيك العلبه ديال الياغورت، هي الصغيره ديال الدرهم، وقيله فيها شي 60 غرام تقريبا. وهنايا بعد ما نسجموا العناصر مزيان، ضفت هذيك الزلافه ديال السميده الرقيقه، وضفت كذلك 2 اكياس ديال خميره الحلويات. وهادي نخلط كل شيء، وهادي نضيف اخر مرحله 3 الملاعق مملوءه. ممكن تستعملوا اقل الا كانت السميده كتشرب. انا السميده ما شربتش فاستعملت 3 الملاعق ديال دقيق الفورس. الا شتو الخليط ثقيل ضيفوا غير 2 ديال الملاعق، ما تضيفوش 3. صافي. بالنسبه لي انا هذا هو الخليط اللي بغيت. راه ما تيكونش ثقيل، كيكون سائل، نظرا لان السميده كتشرب السوائل بزاف. الا تقلتوه بحال الكيك راه هادي تجيكم ثقيله بزاف وما هاديش تجي هاد البسبوسه او لا هاد الحرشه هادي.
ما هاديش تجيكم خفيفه، هادي تجي ثقيله ومدقسه. خليو الخليط يكون جاري ومطلوق. صافي هنا كيف تشوفوا معايا خدت هذيك المقلاة وهادي نصب فيها الخليط. كيف تشوفوا معايا الخليط راه ما تيكونش ثقيل، راه تيكون سائل نوعا ما. خصوصا هاد الكيكات اولا هاد البسبوسات اللي تيكونوا بالسميده تيكون الخليط مطلوق. يلاه يجي هو هذاك، ماشي بحال الكيكات ديال الدقيق الفورس. صافي كنسرح حتى نسوي السطح ديالها وتنشعل الفرن كيسخن شويه. ممكن على حسب الفرن ديالكم، ممكن كاين اللي تيدخلها الفرن بارد، على حسب الطريقه ديالكم. بحال الطريقه ديال الكيك العاديه كنشعل عليها من التحت، العافيه تكون مهيله حتى تحمر ويبداو ليا هكا دوك الجوانب كيتحمروا، وكنشعل عليها من الفوق كتاخذ داك اللون الذهبي. المهم هو تكون النار مهيله بحال بطيبوا كيك العادي، كل واحد على حسب الفرن ديالو. هذا هو الشكل ديالها من بعد ما خرجتها من الفرن مباشره، كتاخذ ليا هذا اللون هذا ذهبي على هذا الشكل هذا. انا هنا بالنسبه للتزيين فهذا نزينها بشويه العسل. ممكن تزينوها بالمربى المشماش الا عندكم، مربى الفريز اللي عندكم استعملوه. ممكن تديروا السيرو، انا ما استعملش السيرو نظرا لانها تجي هشيشه بلا ما تسقيو هاد البسبوسه هذه، راه كتجي هشيشه بهذاك اللبن وهذاك الياغورت، كتجي هشيشه بلا ما تسقيوها بالسيرو. تندهنها مباشره. هنا راه كتشرب ليا شويه العسل من بعد ما تندهنها حيت باقيه انا سخونه، ورشتها بواحد شويه ديال الكاوكاو اللي محمر ومهرمش على هذا الشكل. بالنسبه للتزيين كي قلت لكم فهو اختياري، ممكن ترشوه غير الكوك، ممكن هكا اللوز ايفيلي او لا كاوكاو ايفيلي محمر اللي توفر. زينوا به اللي موجود في المنزل، زينوا به راه كتجي لذيذه. الاساس هو هاد البسبوسه هذه سريعه كتوجد في واحد الوقت اللي قياسي، خصوصا انها السمك ديالها ما كبيرش، راه ما تاخذش لنا الوقت في الفرن بزاف. انا هنايا راه هذه نقطعها معكم باقيه سخونه هكا تتحرقني شويه في يديا. هذه القطع معكم باش تشوفوا معايا كيفاش كتجي. ممكن تقدموها مباشره كيف الطيب، قدموها راه كتجي يا سلام، خفيفه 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 ورطبه ولذيذه. صدقوني كتجي رائعه، جربوها بعينكم مغمضين. انا هذه نقسم باش تشوفوا من الداخل كيفاش كتجي روعه. كنتمنى الى عجبكم هذا الفيديو ما تبخلوش عليا بلايك للفيديو، الاشتراك في القناه للمزيد من الوصفات، ومشاركه الفيديو مع اصدقائكم واصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي. انا بهذا الشكل كيف تشوفوا معايا وصلت للنهايه ديال الفيديو. هكا قطعتها في وسط المقلاة، وهذه نبدا تنهز ونوضعها في الطبسيل. علاش ما قلبتهاش؟ حيت هي هشيشه، الا قلبتوها من المقلاة اولا من المول فاش طابت قدرت تهرس لكم اولا تفتت. من الاحسن انكم قطعوها في المول وبداو هكا تتهزوا دوك لي مورسو اولا دوك القطع، تتهزوهم وتطلعوهم هكا في طبسيل. بهذا الشكل راه كيتهزوهم بسهوله غير تفاديا لانها تهرس او لا تخسر لكم. من الاحسن ديروا هذه الطريقه، هذه مضمونه وكتجي زوينه زوينه زوينه. صدقوني جربوها بعينكم مغمضين، راه كتجي لذيذه ورائعه. هذه تشوفوا معايا كيفاش كتجي محمره وزوينه في نهايه الفيديو. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. شكرا للمتابعه، والى اللقاء مع فيديو جديد ووصفه جديده من وصفات ام الياس، والى اللقاء.